بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. نرحب بكم في درسنا الأول على الكهروستاتيكية أو الكهرباء الساكنة، ونرحب بآرائكم واقتراحاتكم. أولا، القوانين الرياضية التي سنستخدمها في هذا الدرس. القانون الأول: Q الشحنة الكلية تساوي شحنة الإلكترون QE ضرب N عدد الإلكترونات، وذلك لحساب كمية الشحنة الكهروستاتيكية على الجسم، حيث N عدد الإلكترونات وهو عدد صحيح موجب يمثل عدد الإلكترونات التي اكتسبها الجسم إذا كانت شحنته سالبة، أو التي فقدها إذا كان الجسم موجب الشحنة. رقم 2: موجب أو سالب Q يعني 1.6 في 10 أس 19 كولوم، وهذا مقدار شحنة الإلكترون، وهي نفسها تساوي مقدار شحنة البروتون. النيوترون شحنته 0، ليس عليه شحنة. تقسم المواد من حيث مقدرتها على توصيل الكهرباء إلى موصلة تنتقل الشحنات خلالها بسهولة، مثل الحديد، النحاس، الألمنيوم، جسم الإنسان، الأرض، وهكذا. أمثلة كثيرة. 2: مواد عازلة لا تسمح بانتقال الشحنات خلالها، مثل الزجاج، المطاط، الحرير، البلاستيك، الصوف وغيرها. مواد شبه موصلة تسمح بانتقال الشحنات خلالها تحت ظروف معينة، مثل السيليكون والجرمانيوم. مواد مفرطة الموصلية أو فائقة الموصلية، والتي تسمح بمرور الشحنات خلالها دون مقاومة تقريبا. كما ذكرنا سابقا أن شحنة البروتون موجبة وتساوي موجب 1.6 في 10 أس 19 كولوم، بينما شحنة الإلكترون تساوي سالب 1.6 في 10 أس 19 كولوم. طبعا السالب هذه للنوع وليست مقدار، أما من حيث المقدار فهما متكافئتان. معنى التكافؤ يعني تساوي مقدار الكميتين بينما مختلفتين في الاتجاه في النوع، كما مختلفتين في النوع، كما في شحنة الإلكترون سالبة وشحنة البروتون موجبة. يجب ملاحظة أن النيوترون ليس له شحنة. تجربة ميليكان ببساطة هذا شكل تجربة ميليكان. أجراها العالم ميليكان لقياس شحنة الإلكترون، ووجد أن شحنة قطرة الزيت المعلقة بسبب تساوي وزنها مع القوة الكهربائية المؤثرة من المجال الكهربائي تساوي مضاعفات صحيحة لشحنة الإلكترون. يعني هنا مثلا راح عمل بخاخة بتعمل سبراي على اللوح هذا المشحون اللي هو يمثل شحنة موجبة، أحد لوحي مكثف يعني، وهنا اللوح الموجب، وهنا تلسكوب علشان يراقب الشحنات عندما تستقر، وهنا اللوح السالب بيعطيهم طبعا من فرق جهد موجود. اوكي، بعدين إذا لما تستقر الشحنة الساكنة معناته وزنها لأسفل تساوي مع قوة الكهروستاتيكية لأعلى. منها استطاع أن يحسب شحنة الإلكترون، لأنه مضاعفات صحيحة. الشحنة اللي كانت على القطرة هي مضاعفات صحيحة لشحنة الإلكترون. نتائج التجربة اللي وصل لها أنه الشحنة الكهربائية مكماة. معنى مكماة أي أنها مضاعفات صحيحة لشحنة الإلكترون، بمعنى أنه ما فيش شحنة تساوي نصف إلكترون أو ربع إلكترون، يا إلكترون يا 2 يا 3 وهكذا، عدد صحيح. عدة طرق الشحن: 1 الدلك، 2 اللمس أو التوصيل، 3 التأثير، الشحن بالاستقطاب. نشوف أمثلة عليها. الشحن بالدلك يمثل الشكل دلك قطعة صوف مع ساق أبونايت. هاي قطعة صوف مع ساق الأبونايت، هذه قطعة الصوف، هاي هذا وهذه قطعة الأبونايت. أول ما بنشحنهم ما بندلكهم ببعض، الإلكترونات الحرة تقفز إلى ساق الأبونايت، ويصبح ساق الأبونايت مشحون بشحنة سالبة، بينما الصوف يكون مشحون بشحنة موجبة. هاي اللي بصير. هذا أمثلة أيضا بعد الدلك. شوف هنا مثلا أثناء عملية الدلك تنتقل الإلكترونات من قطعة الصوف إلى قضيب الأبونايت. هاي هنا قضيب الأبونايت قبل الدلك موجب سالب، قطعة الصوف موجب سالب، هذا قبل الدلك. بعد الدلك صحيح بظل أثناء عملية الدلك بصير الانتقال، بس شوف هنا عد صار عندي شحنات سالبة كاملة على ساق الأبونايت،
وشحنات موجبة كاملة على قطعة الصوف. طبعا مع فارق يعني، بس هذا للتوضيح يعني، مش كل الشحنات بتروح، بظل منها أثر للسالب والموجب في كلا الطرفين. ملاحظة عند دلق قطعة الصوف اللي هنسميها ذلك بساق الأبونايت، انتقال الإلكترونات من الصوف إلى المطاط، ويصبح ساق المطاط مشحون بشحنة سالبة، بينما تصبح قطعة الصوف مشحونة بشحنة موجبة. لا موجبة، لتبقى كمية الشحنة الكلية محفوظة. وهنا نقول حفظ كمية الشحنة لأنها صورة من صور الطاقة. الشحن بالتأثير أو الحث. هذا التأثير أو الحث، شوف هنا عندنا في رقم 1 عند تقريب موصل مشحون ومعزول من موصل معزول وغير مشحون، يتم شحنه بالتأثير كما في الشكل 1. هذا الشكل 1. إذا الموصل هذا مشحون بشحنة سالبة ومعزول، وهذا بالون أو جسم كروي اللي هو ألف، هذا شحن بالتأثير. فإيش يعني شحن بالتأثير؟ يعني أعيد ترتيب الشحنات، فالشحنات الموجبة تبقى على الطرف القريب، بينما تتنافر الشحنات السالبة إلى أبعد طرف. لذلك نقول شحنة بالتأثير، وتبقى شحنته كما هي، يعني ما بصير شيء فيه. لكن نلاحظ هنا أيضا لو احنا أخذنا للشكل 2 ووصلنا الموصل المشحون بالتأثير بالأرض، طبعا الشحنات اللي هي السالبة بنسميها شحنات حرة تتسرب للأرض، يبقى عليه شحنات موجبة. هذه الطريقة لأن احنا بنشحنه بشحنة موجبة، يعني نشحنه بالتأثير بشحنة موجبة بدون ما يتلامسوا. طيب الشحن باللمس أو التوصيل. هاي الشحن باللمس أو التوصيل، هاي بعد التلامس وقبل التلامس. أثناء التلامس يعني وصلنا سلك بين الطرفين، هذا مش مشحون وهذا مشحون. من أول ما نوصل بهذا الشكل، الإلكترونات الحرة الموجودة على الجسم غير المشحون تنتقل إلى الموصل المشحون بالشحنة الموجبة، فيبقى على هذا شحنات موجبة على الموصل الغير مشحون لأنه فقد إلكترونات، فبتتوزع الإلكترونات بينهم الشحنات الموجبة بالتساوي، لأنه هنا باعتبار أن غير المشحون فقد إلكترونات عددها 4 مثلا، وبقيت عليه 4 بروتونات، هنا فقد أو اكتسب 4 بروتونات 4 إلكترونات، فبقي عليه 4 بروتونات. إذا تساوت الشحنتين الموجبتين. هكذا يتم الشحن يعني بالشحنة الموجبة. لكن لو كان واحد سالب وواحد موجب تتوزع الشحنات بينهم أيضا حسب النسبة بين المساحتين. أيوة، وهذا نقول من الشكل السابق عند ملامسة الموصل المشحون A بالموصل غير المشحون B تنتقل بعض الشحنات الموجبة من A إلى B اصطلاحا، لكنه في الواقع إلكترونات بتروح على الموجب وبيبقى وراها شحنات موجبة، لكن نقول تلتقي الشحنات الموجبة اصطلاحا. تمرين: يتساوى مقدار شحنة قطعة الصوف مع شحنة ساق الأبونايت. ليش؟ هذا تعليل. نقول حتى يتم حفظ الطاقة الكهربائية، لأن الطاقة محفوظة وكمية الشحنة صورة من صور الطاقة. طيب الشكل يبين الموصل المعزول وغير المشحون A وقع في مجال الشحنة المؤثرة B، يوضح بالرسم فقط شحنة A. لاحظ. طيب نفس المثل اللي أخذنا قبل هيك، هذا غير مشحون وهذا مشحون، وقع في مجاله، إذا هذا بظل مشحون. أيوة لكن هذا ما تلامس معه، فصار عندي هنا تجميع للشحنات المقيدة السالبة بتنجذب نحو الموجب. طيب بينما هنا تتنافر الشحنات الموجبة، يعني تبتعد، بنسميها شحنات حرة. في الواقع اللي بتحرك الإلكترونات تتجمع لهذا الطرف فيبقى وراها شحنات موجبة، لذلك نقول هذا شحن بالتأثير يزول بزوال المؤثر. يعني لو أنا أبعدت الموصل باء بيرجع غير مشحون. ما هي شحنة الموصل صفر، ملوش شحنة لأنه بقي متعادل، بس صار ترتيب للشحنات. طيب تمرين 2: الشكل بين الموصل وغير المشحون
ومتصل بالأرض وقع في مجال الشحنة المؤثرة به. وضح بالرسم فقط شحنة الموصل A. شوف هذا المثال جبناه في الشرح سابقا. هاي الموصل A تم شحنه بالتأثير، صار عنده ترتيب للشحنات، هنا موجب وعلى هذا الطرف سالب. طيب لما وصلناه بالأرض الشحنات الحرة السالبة راحت للأرض تسربت، بقي شحنته موجب. طيب شحنة A موجبة. ما هي شحنة الموصل A بعد قطع الاتصال مع الأرض في وجود الموصل B ثم إبعاد الموصل B؟ طبعا نقول تبقى موجبة. متى يحدث الشحن بالاستقطاب؟ عندما يقع الجسم العازل بالقرب من شحنة كهربائية مؤثرة. بمعنى الشكل هذا يبين هذا جسم عازل وهي الشحنة السالبة، فهنا صار عملية جذب للجزيئات كاملة، فبصير هذا عملية امتطاط يعني وترتيب، فبصير كل الشحنات الموجبة على طرف والشحنات السالبة على طرف، فمن هنا نقول أنه شحن بالاستقطاب أو بالتأثير. لكن لو شلنا الشحنة السالبة بيرجع كل إشي على حاله. طيب ما معنى أن الشحنة مكماة؟ الشحنة الكهربائية مكماة يعني مضاعفات صحيحة لشحنة الإلكترون. موصل كروي مشحون بشحنة كهربائية سالبة مقدارها 5 نانو كولوم. هل اكتسب الموصل إلكترونات أم فقد؟ طبعا اكتسب إلكترونات لأن الشحنة سالبة. طيب هذا القانون مهم جدا، أنه الشحنة كلها بتساوي شحنة الإلكترون في عدد الإلكترونات أو البروتون في عدد البروتونات. احسب عدد الشحنات أو الإلكترونات. تطبيق العلاقة. هاي تطبيق العلاقة. هو أعطاني 5 نانو، 5 في 10 سالب 9 ما ننساش التحويل إلى الوحدة الدولية. وشحنة البروتون أو الإلكترون هي 1.6 في 10 سالب 19، فبطلع عندي عدد الإلكترونات 3.125 في 10 أس 10 نيوتن. التمرين الأخير تقريبا: ما المقصود بكل من المادة الموصلة، المادة العازلة، المادة فائقة التوصيل؟ وهذا عرفناها في بداية الدرس. المادة الموصلة تسمح بمرور الشحنات الكهربائية خلالها ولا تحتفظ بها إلا إذا كانت معزولة. يعني إذا أنا جبت موصل من النحاس أو من الألمنيوم وعزلته وشحنته أو مررت الشحنات خلاله، إذا كان معزول مش هتمر الشحنات، هتظلها على سطحه الخارجي، لكن إذا وصلته بالسلك على طول هتمشي خلال السلك. طيب المادة العازلة لا تسمح بمرور الشحنات وتحتفظ بها ما لم تلامس جسم آخر، يعني زي قلنا ساق لاكونيت عندما نشحنه بشحنات سالبة بالدلك تبقى على سطحه، لكن إذا لمسناه باليد راحت هذه الشحنات. أوكي. المادة فائقة التوصيل تسمح بمرور الشحنات دون مقاومة، يعني مقاومتها تقريبا صفر. تم بحبل الله وعونه، ونلتقي بالدرس الثاني ونصلي ونسلم ونبارك